بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بونجور ميدام، بونجور مسيو، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نكملوا الدروس ديالنا. غادي نديروا درس مهم بزاف هذا النهار، هو الدرس ديال ليلارجيسمون، التوسعه. كيفاش كناخذوا لا باز اللي كتجي كل وحده، وكيفاش كنديروا ليلارجيسمون على ديك لا باز. سي ان كور تري امبورطون. اللي فهمتيو هاد الدرس غتفهموا ان شاء الله كيفاش تبداو ديروا ليلارجيسمون، كيفاش توصلوا الجانب ديالكم. بون، وقبل ما نبدا هاد الدرس كنشكر جميع لي زابوني واللي كيخليو لي كومونتير زوينين. جو فو ريميرسي فريمون، جو فو ريميرسي دو مون كور. وان شاء الله نتسناو على ربي هاد الدروس يستافدوا منها بزاف ديال الناس. بون، على بركه الله. دونك غادي نبداو اليوم الدرس ديالي كومون فير ليلارجيسمون ديال لا باز دو مانكان. كيفاش كنوسعوا جلابه، كيفاش كنديروا نوسعوا الجلابه ديالنا. بون، بالنسبه للارجيسمون توسعه، خصكم تعرفوا ان بالنسبه للتوسعه اللي كنوسعوا لا باز دو مانكان ديالنا، داكوغ، حسب لو موديل اللي غنديروا. واش غنديروا مثلا جلابه، ولا غنديروا قفطان، ولا غنديروا تكشيطه، ولا غنديروا اون روب سواري سور ميزور، فريمون دو سور ميزور، ولا غادي نديروا مثلا المهم حسب لا كوب ديال كل حاجه. هذه الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه، يفو تونيغ توجور كونط كنشوفوا الطول ديالنا، واش الثوب نازل، اسكو سي ان تيسو كي فلويد ولا الثوب واقف. داكوغ، بالنسبه للثوب واقف ما خصناش ندير واسع بزاف، كيجي خشين، كيجي زوين في المنظر. داكوغ، وحسب عاوتاني كان الثوب مثلا فلويد، بحال مثلا ساتان دو سوا يكون نازل بزاف، ولا مثلا كريب، ولا مثلا شي تيسو نازل. هذاك كل ما درنا ليلارجيسمون بالنسبه نقولوا القفطان، كل ما درنا ليلارجيسمون كل ما كيجي مزيان، كيجي زوين. داكوغ، وعاوتاني حسب واش الثوب مبران ولا ماشي مبران، يفو فيغ اتونسيون. دونك حسب الثوب، وحسب كذلك لا بيرسون، واش كبيره ولا صغيره. دابا مثلا كيجي عندك امراه كبيره، هذه كتبغيش داكشي سور ميزور، تبغي داكشي شويه واسع. مثلا كانت اون جون في ولا اون دوموازيل، هادو كيبغيو داكشي دو سور ميزور، ما كيبغيوش داكشي كبير واسع، صافي با جولي. دونك التوسيعه ديالنا حسب لا بيرسون وحسب الثوب. داكوغ، دونك دابا غادي نبداو على بركه الله. دونك اول حاجه اش كنديرو، كتجي عندنا السيده اللي كتجي عندنا مثلا، كناخذوا لها لي ميزور. ديجا انا قلت لكم كيفاش نقبطوا لي ميزور دو شاك بيرسون، ياك. اون فوا كناخذوا لي ميزور ديالها، اش كنديرو مثلا، انا جو فو مونطري. مثلا انا جي بري كالك اكزومبل، خديت بعض امثله ماشي كلشي، غير باش تاخذوا واحد الفكره. داكوغ، لينافريد خدينا مثلا واحد السيده، مثلا جو مونطري هنا. انا هنا درت لكم بليزيور ميزور. داكوغ، درت لكم ميزور الاولاني، ميزور الثاني، ميزور الثالث، ميزور الرابع، ميزور الخامس. دونك سا سي ا تيتر ديكزومبل، نتوما غتاخدوا لي ميزور ديالكم اللي عندكم نتوما. دابا غير باش تفهموا كيفاش كنديروا مثلا ليلارجيسمون، كيفاش كنديروا التوسعه. on va commencer par la jupe, on va commencer par جلابه un petit peu évasée، جلابه شويه évasée. داكوغ، الوغ لينا فريت جات عندنا واحد السيده. اش كناخذوا لها، شنو قلنا كنعتمدوا على شنو كنعتمدوا على pour prendre les mesures le tour de poitrine هنا الصدر، وكنعتمدوا le tour de taille الحزام، ولا لي غراندونج. ديما كناخذوا le tour de poitrine، le tour de taille و de غراندونج. نفرضوا جات لنا واحد السيده جبرنا عندها tour de poitrine 102، tour de taille 90، tour de grandage 113. داكوغ، هادو هما لي ميزور اللي عندها هي، الدوره ديال الصدر، الدوره ديال لا تاي، الدوره ديال لي هونش. كناخدو هاد لي ميزور، كنمشي ديما لو طابلو دي ميزور. راه خليت لكم في الدرس اللي فات بالنسبه للطابلو دي ميزور اش كندير. كناخد لي ميزور ديالها، عندها طور دو بواترين في المثال، باردون باش يبان لكم مزيان. جو مونطر دابا 102، كنمشي لو طابلو دي ميزور ديالي. داكوغ، كناخد لو طور دو بواترين هو هذا، ها هو كنمشي قريب على 102. فين جاتني 102؟ جات ما بين لا طاي 46، داكوغ، لا طاي 46، انا لا طاي 46 هنا،
pardon, la taille 46 ou 48. Donc, 102, j'ai la taille 46 ou 48. Tour de poitrine, voilà. Tour de poitrine, ما بين 102 جات ما بين la taille 46 ou 48. كنقيدها كنمشي le tour de taille. C'est la taille 50. عندها 90 كنمشي le tour de taille ديالي وكنقلب عليه في الطابلو دو ميزور. كنمشي هنا la taille 50. كنمشي le tour de grande hanche 113. كنمشي le tableau ديالي le grande hanche كنمشي هكذا شوفوا معايا كنبقى ماشي 113 قبلنا 112 كنطلع لا تاي قبل 48. دونك اش كنقيد tour de poitrine جات ما بين لا تاي 46 و 48 في لو طابلو دو ميزور. tour de taille 90 جات لا تاي 50 و tour de grande hanche لي hanche عندها 113 جات لا تاي قبل 48. دونك لا باز اللي غنخدم عليها السيده جو برون لا باز لا تاي 48. الوغ قلت لكم لي تاي خصكم يكونوا عندكم مصوبين. درت لكم النوبه اللي فاتت لا تاي 38 نتوما تاخذوا لا ميم شوز تخدموا لي باز ديالكم 38 40 42 نتوما ماشيين يكون عندكم هاد لي باز. سي تري امبورطون يكون عندكم هاد لي باز بهم كنخدموا داكوغ. مثلا غادي نمشي لا تاي نوتر تاي جو برون دابا غير دي زيكزامبل. ناخذ لو طور دو بواترين واحد السيده في المثال عندها 95 عندها لو طور دو تاي 87 لو طور دو غراند هانش 109. لا ميم شوز كناخذ هاد لي ميزور اللي عندها هي وكناخذ الطابلو دو ميزور ديالي وكنقلب كنجيو لي باس ديالها كنجيو لي طاي ديالها. عندي هنا 95 جات ما بين لا طاي 42 44 اللي خدينا طور دو بواترين. غادي ناخذهم باش تفهموا كيفاش درت طور دو بواترين هو هذا. عندها 95 كنمشي كنبقى ماشي عندي هنا سي لا طاي 44 كنقيد اونتر لا طاي 42 بريسك لا طاي 44 وانا ماشيين لو طور دو طاي كذلك كنمشيو طابلو دو ميزور. طور دو غراندانج كنمشي طابلو دو ميزور. طور دو غراندانج 109 كنمشي لي غراندانج ديالي كنبقى نقلب 109 جات هنا تقريبا لا طاي 46 كنقيد لا طاي 46. دونك شنو عندي طور دو بواترين عندها 95 جات ما بين 42 و 44. طور دو طاي 48 طور دو غراندانج 109 جات لا طاي 46. اللي انا كنعتمدو عليه بالنسبه لي طاي على سورتو لو طور دو بواترين كناخدو الدوره ديال الصدر وكناخدو الدوره ديال لي غراندانج. لو طور دو طاي سي با تري امبورطون سورتو هذا طور دو بواترين طور دو غراندانج. هنا ما بين 42 و 44 48 هنا 46. دونك شنو غادي نخدم غادي 42 هاجينا صغيره بالنسبه للطور دو غراندانج. غناخد اون موين ما بين 44 و 46 جو ترافاي سور لا طاي 44. فهمتوني اللي خديت لا طاي 46 هتجيني كبيره في لو طور دو بواترين. لا طاي 42 هتجيني صغيره بالنسبه للطور دو غراندانج. جو برون اون طاي موين ما بين هادو سورتو كنعتمد على طور دو بواترين طور دو غراندانج. جو برون لا طاي 44. دونك غادي ناخد لا باز 44 باش نخدم هاد السيده ليلارجيسمون ديالها في المثال. ناخدو ان اوتر اكزومبل مثال الثالث. هادو كلهم امثله انا غير باش تفهموا كيفاش كنخدمو باش كناخدو لا باز اللي غنخدمو. طور دو بواترين نقولو السيده عندها 93. طور دو طاي نفرضو عندها 80. طور دو غراندانج نفرضو عندها 101 لنفرض. 95 جات بين كناخدو الطابلو دو ميزور بحال قلت لكم قبيله جات بين لا طاي 42 44 80 جات لا طاي 44 هنا جات لا طاي ما بين 42 44. دونك سو جو ترافاي لا طاي 44 سو ناخد لا طاي 42. هنا عندي اختيار عندي بغيت داكوغ سو لا طاي 42 سو جو برون لا طاي 44 ما عنديش مشكل بالنسبه لهاد السيده هادي داكوغ. غادي نمشي مثلا غادي ناخد هاد السيده عاوتاني لو طور دو بواترين عندها 85 لنفرض. طور دو طاي عندها 70. طور دو غراندانج عندها 94. هاد طور دو بواترين 85 سي لا باز 38. لا باز 38 خديت لو طور دو بواترين هنا طابلو دو ميزور. طور دو بواترين 85 هنا 84 85 بيناتهم سنتيم ماشي مشكل
جات في لا تاي في لي ميزور لا باز دو 38 داكوغ. وكذلك كنكمل طور دو تاي 70 جات ما بين 38 و 40. طور دو كونطونج عند 64 جات ما بين لا باز لا تاي 38 و 40. دونك كناخد لا تاي 38 اللي غنخدم. جو بو ميم ترافاي تاي 40 ماشي مشكل، مي جو بريفير تاي 38 باش ما تجينيش واسعة من الصدر. 38 وهنا 38 كنعتمدو على طور دو بواترين طور دو كونطونج. جو برون لا باز 38 اللي غادي نخدم. ناخدو ان اوتر اكزومبل. طور دو بواترين نقولو 110، طور دو تاي 95، طور دو كونطونج 121. Ça c'est une grande taille. Alors tour de poitrine 110 جات ما بين لا باز 50 و 52. 95 جات لا باز 52. طور دو كونطونج 121 جات لا باز 52. لا تاي 52 دونك نقول لا باز بحال لا تاي. دونك هنا جو ترافاي سور لا باز 52. كناخد لا باز ديالي كتكون ديجا مصوبه كارطوني عليها كنخدم داكوغ. دونك هادي اول ايطاب كندير. كناخد شي عندك السيده كتاخد لي الطابلو كتاخد الطابلو ديال الميزور كتحطو حداك كتاخد العبار ديال السيده ناخدو الدورة الصدر الدورة ديال لا تاي الحزام الدورة ديال لي هونش وكنشوفو الدورة ديال مثلا لا بواترين ديالها فين جات فينا باز جات. كناخدو الطابلو ديالنا غادي كنخدمو كنشوفو فين جا. ديك الساعات كنديتيرميني فين لا باز اللي قريبه لها لا باز اللي قريبه لها في لا تاي ديالها هي اللي عندها وكناخد لا باز وكنقلها داكوغ. alors qu'est-ce que je fais l'étape الثانيه هانتوما تشوفوا معايا. دونك انا درت لكم على هادشي. alors دابا اون فوا كناخد على لا باز خديت لا باز ديالي غادي ناخدو ان موديل في المثال. ناخدو واحد 3 اكزومبل باش تفهموا. مثلا ناخدو هاد لا طاي ديال هاد السيده في المثال. خدينا طور دو بواترين 85 طور دو تاي 70 طور دو كونطونج 94 درناها قبيله. جبرنا هاد لا باز هاد السيده غنخدمو على لا باز لا تاي 38 داكوغ. كناخد لا باز ديالي 38 وكنحطها جو لا ريليف سور ان بابيي باترون. دونك هو هذا انا نوريها لكم. لا باز هي هادي كما كتشوفوا هي هادي درنا النوبه اللي فاتت. هادي سا سي لو دو وهذا اي سا سي لو دوفون داكوغ. كناخد لا باز ديالي وكنقلهم سور ان باترون. ها هما كتشوفوا انا باش تبان لكم. ها هي سا سي لا باز هادي بالازرق هادي بالازرق اون بلو سي لا باز 38 ديالنا. وكناخد كذلك كنقل عاوتاني هاد لا باز هادي اللي عندي كارطوني كتكون عندي هادي كارطوني قلتها لكم فات كاسو كارطوني وكنديرها سو بابي باترون كنعاود نقلها. هي هادي لا اون بلو هادي قبتها درتها هكذا ونقلتها داكوغ. هي هادي كي اون بلو جو لا ريليف كنعاود. هي هادي لا باز اون بلو 38 ديالي هانتوما كتشوفوها فوالا باش تبان لكم داكوغ. ومن بعد غادي ندير ليلاغيسمون ديالي. الوغ كيفاش كندير ليلاغيسمون نمشيو غير بدقه باش تفهموا. الوغ بالنسبه ليلاغيسمون نقولوا هنا هاد السيده هادي اللي عندنا جبرنا لها لو طور دو بواترين 85 لو طور دو تاي 70 لو طور دو كوندونج 94. اشنو كنديرو هادو قلنا نخدمو على لا باز 38. كناخد لا باز ديالنا بحال قلت لكم وكنجلو غلاف سو بابي باترون. باش شنو كناخد كومون اون في ليلاغيسمون كيفاش كنديرو التوسيعه ديالنا اللي بغينا نديرو مثلا جلابه عاديه داكوغ. كناخدو الدوره ديال الصدر طور دو بواترين 85 طور دو بواترين كنزيدها 12 صافي. شنو درنا درنا 3 سنتيم في كل ربع هي 12 سنتيم وكنقسمو على 4 باش نعرف عندي شحال عندي في الربع. جبرنا 24.25 غتعطينا قول نديرو 24 سنتيم. دونك عندنا الدوره ديال الصدر ستكون عندها 24 سنتيم. بالنسبه لها 12 سنتيم سي اون موين ياك. نفرضو جات عندكم شي سيده بغات داكشي سور ميزور مثلا اون جين في ما نديرش بلوس 12 ندير غير بلوس 10 صافي درنا 2.5 في كل ربع داكوغ. شي سيده كبيره مثلا بغات داكشي واسع نديرو بلوس 14. فهمتوني هكذا كنديرو ليلاغيسمون ديالنا حسب السيده حسب الثوب. مي اون جينيرال بصفه عامه كنديرو بلوس 12 داكوغ. كنمشيو لو طور دو بواترين بعد كنمشيو طور دو كوندونج. طور دو كوندونج الدوره ديال لي هونش عندها 94
كنضرب 94 ديالي كذلك كنزيدها بلس 12، هادي بالنسبة للجلابة عادية. الوغ بلس 12 كتعطينا و تديفيز باغ 4 كتعطينا 26.5. تقريبا حنا نديرو نقدرو نوصلو حتى ل 27 ماشي مشكل. دونك 24 في الدورة ديال الصدر و 27 20 في الدورة ديال لي هونش. شنو عندنا هنا؟ طور دو تاي عندنا 70، هنا في الطور دو تاي كنزيدو بلس 14 ديفيزي باغ 4 عطاتنا لنا 21 سنتيم. هنا ما خاصش 21 باش ما تجيش عاوتاني الدورة ديال الحزام ضيقة بزاف. كنحاولو هنا عندي 24 27 كناخدو تقريبا الموين بيناتهم. هنا مثلا نقدروا نديرو 23 باش ما تجيش، باش نجي هنا تاع الطاي هادي هنا طور دو بواترين كنحطو شويه وكنعاود نديرو هكذا. داكوغ دونك نقدروا نديرو 24 23 و 27. درنا 21 غتجينا فرق كبير، ما تجينا بين 21 و 27 فرق كبير. بصفه عامه ما بين لو طور دو غراند هانش لو طور دو تاي كتكون جوج سنتيم 3 سنتيم ماشي مشكل. داكوغ دونك هكذا كنديرو. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد الدرس. ناخدو ان اوتر اكزومبل باش تفهموا ليلارجيسمون. الفرضا السيده عندها طور دو بواترين 95 87 لو طور دو تاي طور دو كروناج 109. اش كندير؟ طور دو بواترين بحال قلنا 95 بلس 12 ديفيسي باغ 4 عطاتنا 26.75. هنا نقولو 27 سنتيم. هادي سي لا طاي 42 درناها قبيله. طور دو تاي 87 طور دو كروناج اللي كنعتمدو بلس 12 109 دي بلس 12 ديفيسي باغ 4 30.25. نقدرو نوصلو حتى ل 31 بالنسبه للجلابه. دونك نديرو 27 هانتوما 27 بلا طاي نقدرو نديرو 25. داكوغ 25 درنا 87 بلس 14 ديفيسي باغ 4 عطاتنا 25. نديرو 31 بالنسبه لي هونش. دونك 27 في الدرا الصدر 25 في الحزام 31 في لي هونش. دونك هكذا كنخدمو. غنمشيو مثلا صيغه اخرى. بون هادو كلهم دي زيكزامبل. جات عندكم واحد السيده عندها الدوره ديال الصدر 102 102 دوره الحزام 90 الدوره ديال الهانش 113. خدينا لي ميزور ديال هاد السيده جبرناها on va travailler sur la taille 48 48 درناها قبيله 48. دونك كناخدو الطور دو بواترين كناخدو 102 بلس 12 ديفيسي باغ 4 عطاتنا 28.25. نقدرو نوصلو حتى نقدرو نديرو 28 ماشي مشكل. خدينا طور دو غراند هانش 113 نزيدو 12 زائد 12 قسمو على 4 31.25. نقدرو نوصلو حتى 32 في الهانش ماشي مشكل باش متجيش الجلابه مزيره. دونك عندي 28 في الصدر و 32 في لي هانش. الوغ طور دو تاي عندي 90 نقولو بلس 14 ديفيسي باغ 4 ça fait 26. نقولو ندير هنا 26 et demi. داكوغ دونك غتجي 28 الدورة الصدر 26 et demi الدورة د الحزام و 32 الدورة ديال لي هونش. دونك هكذا كنخدمو. جيسبر تكونوا فهمتيو هاد الدرس. داكوغ دابا كيفاش نحطو هاد لي ميزور اللي درنا سور لو باترون ديالنا. كيفاش نحطوهم سور الباترون ديالنا؟ الوغ بالنسبه كيفاش نحطوهم سور الباترون ديالنا جو بونس نخليو هاد الدرس النوبه الجايه باش ما نطولش لكم بقاوه المعلومات. و جو تيرمين هاد لا لوسون ومن بعد النوبه الجايه ندير لكم كومون اون بوز هاد لي ميزور sur le papier patron, d'accord, sur les bases de marquage ديالنا اللي خسرينا غنخدمو السيده. بون جيسبر تكونوا فهمتوا هاد الارجيسمون. الا فهمتوا شي حاجه خليوها لي في الكومونتير. بحال اللي قلت لكم بصفه عامه كنزيدو طور دو بواترين زائد 12 طور دو تاي زائد 14 طور دو كوندونج زائد 12 بصفه عامه. الا كانت السيده مثلا بغات داكشي سور ميزور كنديرو عاود نزيدو 12 كتزور 10. داكوغ 10 في طور دو بواترين. بالنسبه للهونش كنخليو بلس 12. داكوغ طور دو تاي كنحاولوا ناخدو واحد لا ميزور كتجي ما بين الصدر وما بين لي هونش. ما تكونش ان جينيرال ما بين نقولوا الحزام ما بين الهونش كتكون ديك 2.5 3 سنتيم حتى 3.5 مزيانه كتجي مزيانه. داكوغ باش كتجي لا جوب كتجي الجلابه كتجي ايفازي شويه داخله من الحزام وخارجه هكذا باش كتمشي لي هونش. بون جيسبر تكونوا فهمتوا هذا الدرس. الى اللقاء ان شاء الله الرحمن الرحيم في الدرس المقبل نقول لكم كومون بوزي هاد لي ميزور سور لا باز دو ماركر. الى اللقاء بحول الله وقوته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.